تلاقيت الخاوه ديالي. شنو الله اسمك؟ يحفظك. الخاوه؟ عبد اللطيف. عبد اللطيف قلبو لطيف. الله يحفظك. الله يعطيكم الخير اخوتي، راكم نتوما في حمام. هنايا كاين هنايا الاونتراس مونتاموروس بحال لا. السلام عليكم. المهم لا نطولوا نقصروا، هذه مدينة الشاون شتوها. يلا بسلام. شنو تمشيو تسركلوا معايا؟ يلا بينا. واول ما نبداو بها الدراري، حنا دابا وسط المدينة، هذه العمالة ديال شفشاون راهي فين جات. المهم حنا دابا في ال centre، مازال غنطلعوا للمدينة القديمة غنسركلوا فيها تما مزيان. والزوين في هذه المدينة الدراري هو هذا الهدوء وهذا ال calme، كتحس براسك بحال الشكل ديال مدينة افران مثلا ولا هذا. هذه يا اخواني اخواتي هي ساحة اوطا حمام، ولا باللهجة ديالهم هما كما تيقولوا ليها اوطا حمام. هذه بحال تقول هي ال centre ديال المدينة القديمة. كاينه راس المال الفوق اللي غادي نطلعوا ليها دابا نيت. تلاقيت بحمزة، حمزة خوتي الدري هذا العزاز. تيموت على الكاك، الدري ولد الشاون. حلا لا بوز اخويا العزاز. ديما حلا لا بوز قنيطره هي قنيطره هي اللي مسيطرة بالرجوله، العز. قنيطره مسيطرة. راه تلاقيت الخاوه ديالي. شنو الله اسمك؟ يحفظك. الخاوه؟ عبد اللطيف. عبد اللطيف قلبو لطيف. الله يحفظك. الله يعطيكم الخير اخوتي، راكم نتوما في حمام. هنايا كاين هنايا الاونتراس مونتاموروس بحال لا بوز قنيطره وشفشاون. ديما خوتي تحية الشاون تتكاون. نعطيكم شوية من الصناعة التقليدية الدراري، ضروري تشوفوا الاتواج ديكور زوين هنايا. اخيرا وصلت راس الماء هي الدخلة ديالها. واه شحال هاد الطريق ضربت، ولكن ال vue كيستحق. هذه هي راس الماء اللي هضرت لكم عليها قبيلة ملي كنا في الساحة ديال اوطا حمام، كانت تتبان لينا الفوق. دابا راه طلعت ليها تقريبا واحد 20 دقيقة على رجلك من التحت حتى لهنا. اللي جلسه لتحت الدراري كتكون واعرة، انت جالس والشلال حداك. العشرين الدراري بغيت ندور لكم الكاميرا، ولكن بغيتكم تشوفوا لي مزيان هاد ال vue هذا، راه ما يمكنش. ولكن راه باش طلعت لهنايا راه مشكل، شحال ديال الطريق ضربت ها باش نوصل لهاد ال vue هذا. ديال الاستقلال ديال احمد الخليل هبط قايم الكلاس 34000. ايوا كنت نقول عليه كيضرب هو ثقافة. علاش طلعت لهنا؟ حيت هنا المدينة كاملة كتبان لك. شوف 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 شوف، يا سلام. واحد الخصه جات في الشارع لتحت قبيلة، كنت في ديك البلاصة، دابا راه كتبان ليا من الفوق. انا نزومي عليها، شفتوها راسمين فيها الباب ديال الدخلة ديال الشاون. يا سلام. والى هنا العشران تنتهي الرحلة ديالنا ديال مدينة الشاون. نتمنى هذا ال vlog هذا يكون خفيف ظريف. المهم ضربتو معايا التسركيله بعدا وشفتوا مناظر واللعيبات. اللي بغى يجي يزور المدينة بعدا تكون عنده فكرة. ونتلاقاو في vlog جديد، وكما تنقول لكم ديما تهلاو.